السلام عليكم متتبعي القناة، لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. كنرحب بكم في فيديو جديد، وهاد المرة غنتشارك معكم اجواء الامتحانات في ظل هاد الازمة ديال كورونا. شنو الاجراءات الوقائية اللي خدات la fac، surtout بالناس المقبلين على الامتحانات ديال الفصل الثاني او اللي باقيين ما داروش l'inscription، غادي يقراو في la fac اول مره. غادي نتقاسم معكم كيفاش دازت الاجواء ديال الامتحان، شنو الاجراءات اللي دارت معنا la fac. الحمد لله داز كلشي في امان الله، كان كلشي هو هذاك. المهم انا غادي نحاول غير نقول واحد الصورة مختصره. بالنسبة للبنات اللي طلبوني انني نصور لهم المرافق ديال la fac، كنعتذر منهم في هذا الفيديو لانه كان عندنا التحرك، ماشي ما كناش عندنا حرية في التحرك. كان خصنا غير نمشيو ندوزو، ندخلو للاقسام ديالنا، ندوزو الامتحانات ونخرجوا نيشان، ما نديرو حتى شي تجمع، ما نبقاوش ندورو في la fac. ما كاينش، ال buvette مسدوده، ال bibliothèque دايرين فيها حتى هي الامتحان، خداوها كقاعه للامتحان. المهم انا النهار ديالي فاش كيكون الامتحان كيبدا من الفجر او قبل الفجر. كيخصني نطلع من الدار قبل الفجر او مع الفجر تقريبا. علاش؟ لاني الا تعطلت على هكا وخصني نمشي في الوقت، باقي زعما بقى الطرقان خاويه، الا خليت حتى عمرات الطريق ما غادي حتى شي طاكسي ما غادي يقبل يهزني. انا وواحد المجموعة ديال البنات كنكونوا كنخرجوا هكا، واخا حنا كلنا ساكنين في كازا، واخا la fac حتى هي في كازا، ولكن الا عمرات الطريق حتى شي طاكسي ما كيقبل انه يهزنا لانه عارف راسو غادي يتبلوكا في الطريق. كيف كتشوفوا هذه الاجواء ديال الصباح، خرجنا هكا في الظلمه. صراحة كاين واحد ال risque، ولكن ما عندناش حل اخر، الا تعطلنا غير شوية غادي يضيع علينا الامتحان. ماما مسكينه ما خلاتنيش نخرج واضطريت لانه ما عنديش حل اخر. صافي هنايا في الطريق كنا غادي نشوفوا دابا قبل الفجر الطريق عامرة عادي، لا تعطلنا غير شوية ما غاديش، صافي ما غاديش يبقى يقبل شي حد يهزنا. هنايا فاش وصلنا لقينا الباب ديال la fac دايرين ليه دوك les barrières وهذوك الاشرطة باش حتى واحد ما يدفع الباب، لانه كان مفتوح ولكن ما نقدروش ندخلوا ليه، سادينو ب les barrières. حيت لداخل كيجهزوا في داكشي اللي غادي يوجدوا لينا حنا في l'entrée باش يعقمونا وداكشي قبل ما ندخلوا. هنايا في الباب ديال la fac كنستغلوا الوقت، داك الوقت اللي كاين. المهم حيت حنا كنوصلوا بكري قبل الوقت ديال الدخول، هنايا كنستغلوا الوقت وكنراجعوا المادة اللي عندنا اللي غادي نمشيو ندوزو فيها. وصراحة هاد بالنسبة اللي غيدوزو امتحانات، كاين اللي كيقول صافي اللي حافظ حافظ وهذا، ولكن راه هاد الوقيته والله الا داكشي اللي كيتراجع فيها، بعدا انا عن تجربه والبنات اللي معايا غالبا كيتحط، غالبا هادشي اللي كنناقشوه هو اللي كيتحط. انا غادي نصور لكم، ما غاديش نصور من البداية دوك les étapes، غادي غير نوريكم كيفاش. اما حيت في الدخلة كيخصني انا نعقم ايدي، ما غاديش نقدر نهز التليفون. المهم الباب ديال la fac راه هو هذا، فيه les barrières وممرات، كل واحد غادي يدخل من الممر. هنايا راه صافي كنا دوزنا، عطاونا، درنا، عقمنا ايدينا وعطاونا هذا. المهم وحددوا لينا الممرات، مثلا كل قاعة مثلا من 1 حتى ل 12 عندهم ممر، من 12 حتى ل 24 عندهم ممر، من 24 حتى ل 48. المهم بحال هكا، يعني داروا لنا ممرات باش ما يكونش داك الاكتظاظ في الدخول، وفي نفس الوقت حرصوا على انه تكون مسافة التباعد. وهكا في la fac كاينين موزعين دوك الناس ديال ال sécurité والمرشدين باش ما يكونش حتى شي تجمع وما يكونش بحال هكا شي clique او شي جوج واقفين تيهضروا ولا هذا. في كاع البلايص ولا طول الطريق غتلقاو هذوك الناس كيرشدوكم، كيوريو القاعات بالنسبة اللي ما عرفش هذا البلاصة اللي غادي يمشي ليها بالضبط، كيرشدوه فين غادي يمشي بالضبط. المهم سهلوا لينا الامور، صراحة سهلوا لينا الامور. غير حاجة وحده ما قدرتش نصور، surtout راه كاينين بنات في الفيديو السابق ديال اللي كنت حطيته على la fac، بنات طلبوني باش نصور لهم المرافق ديال la fac، surtout اللي غادي يقراو فيها اول مره، ولكن للاسف كنت وعدتكم قلت لكم في الامتحان ان شاء الله غادي نصور لكم، ولكن ما كتبش لانه كي كتعرفوا هذه دابا مده و la fac مسدوده، surtout كانوا لقاو فيها حالات ديال كورونا وكانوا شي موظفين في la fac حتى هما تصابوا بكورونا. داكشي باش سدوا la fac، وكانوا قالوا لنا الامتحانات غادي تكون، المهم الفصل السادس راه دوزوا ليهم عن بعد. وكي كتعرفوا اصلا من بداية الازمة وفاش تحبس التعليم عن الحضوري، بقينا كنقراو غير عن بعد، وكانوا الاساتذة كيوصلوا لنا، كيشرحوا لنا زعما عن بعد. والطلبة تبارك الله ما شاء الله، اللي حيت كاين طلبه اللي ما يقدروش ما عندهمش connexion او هما متواجدين في مناطق خارج كازا اللي ما متوفرش فيها ال connexion، كانوا طلبه اخرين تبارك الله عليهم، الله يجازيهم بخير، كيسجلوا المحاضرات، كيوثقوهم وكي كيرسلوهم عدد التفريغات والتلخيصات الى اخره. المهم كل شيء تعاون في ظل هذه الازمة باش ان شاء الله انها تدوز هذه الامتحانات بخير وعلى خير، والحمد لله داك الشيء اللي كان. المهم راه هذا دازت الامتحانات بخير وعلى خير، وكانت الاجراءات وقائيه. ما صورتش لكم كي قلت لكم في الباب، ولكن فاش غادي نصور الخروج راكم غتشوفوا دوك المعقمات اللي استعملوا لينا، ضروري مع الدخلة مسافة الامان وضروري التعقيم، هادشي كتكلف به la fac. والحمد لله داز كلشي في امان الله. المهم انا على قد ما قديت حاولت ندير جولة هكا غير بسيطة في الاماكن اللي قدرت انا نتحرك فيها او الاماكن اللي كتادي للقاعات اللي غندوز فيهم انا الامتحان، وهانتوما معايا. بالنسبة للناس اللي غادي يدوزوا باقي لهم الفصل الثاني، راه اللوائح كنصيفطوها لكم في الواتساب ولا المهم عبر وسائل التواصل الاجتماعي، كيصيفطوا لكم هذوك هذا كيصيفطوا لكم اللوائح عن طريق المنسقين. وبالنسبة للقاعات راه ما كيتبدلوش، يعني ماشي كل مادة غادي ندوزوها في قاعة كيف ما كنا كنديرو قبل. دابا لا، نفس القاعة غتدوزو فيها جميع المواد، يعني مثلا 3 ايام ديال الامتحان راه هذيك القاعة غتبقاو دوزو فيها كل مادة في نفس القاعه، ما غاديش تتبدل هكايا باش ما وكل قاعة كتعقم من بعد ما كتخرجوا من الامتحان كيتم التعقيم، باش الا كان فصل اخر غادي يدوز في العشية ولا هذا كيكونوا القاعات كلهم معقمين. كيف كتشوفوا راه اي ممر دايرين ليه داك الشريط سادينو بالاشرطه باش ما تكونش ديك حرية الحركه، وخصوصا الاماكن ديال الجلوس ولا الكراسة ولا هذا راه كلهم سادين عليهم بالاشرطه. هادو هما الناس ديال التعقيم كينتشروا في la fac، كيعقموا اي بلاصة. انا غنمشي دابا يا الخروج وغادي نوريكم الباب l'entrée ديال la fac كيفاش كاين هذيك، كيفاش حاطين لكم في الارض معلمين لكم مسافة الامان، وهذوك المعقمات اللي كيستعملوا لكل ممر. هنايا كيف كتشوفوا راه الاشرطة في اي بلاصة، ممنوع ان البلاصة ديال الجلوس، بلاصة الكراسة ولا ال gazon ممنوع شي واحد يدخل ليها، فقط الممرات اللي كنمشيو منهم. وهنايا صافي غادي نخرج، وراه تما في l'entrée ديال la fac غادي يبان لكم شي حاجة من داكشي. ما نقدرش نصور كلشي لان باركه واحد اللجنة ودايرين les PC وكيستقبلوا الناس اللي كيسولوا داكشي، فما غاديش نقدر نصور كلشي. المهم هادو هما ديال المعقمات هاد الخضرين، وهادو ديال الارض راه هما فين دايرين لنا فين نوقفوا مسافة الامان. صافي، وكنتمنى هاد الفيديو يعجبكم ويفيد الناس اللي باقيين غيديروا l'inscription ولا اللي غيدوزوا الامتحان. في امان الله والى اللقاء.